من أصعب الكلمات اللي بتقولها لنفسك إن الحياة غير عادلة. مع كل نجاح بتحققه أو مجهود كبير بتعمله هتلاقي اللي بينسبه لنفسه ويشكك في نجاحك ويحاربك ويطعنك في ظهرك ويكدبك وياخد مكانك وحقك اللي تعبت فيه، وهتلاقي اللي يصدقوا ويكدبوك ويبالغوا في ردود أفعالهم ويقولوا إنه الأفضل وإن يستحق ده، ويلوموا عليك ويقولوا حاجات مش صحيحة عنك ويشككوا في نواياك ويتهموك بأشياء غير حقيقية. هتحس بالغضب الشديد والكتير من المشاعر المؤلمة زي الإحباط والعجز والحزن والانتقام. الانتقام هي الرغبة في تحقيق العدالة، وهتسأل نفسك ليه الحقيقة ما اتكشفتش، وكل اللي عملته من مجهود وحياته من نجاح ملوش قيمة، وليه بيفلتوا من العقاب، وليه بياخدوا أماكن ما يستحقوهاش. وهتقول لنفسك امتى هيحسوا باللي عملوه من ظلم ويدفعوا تمن أفعالهم. في كل يوم هنشوف الظلم بأشكال مختلفة سواء صغيرة أو كبيرة. ممكن تلاقي شخص اترقى مؤهلاته أقل بكتير منك، أو تكتشف إنك بتكسب أقل بكتير من شخص تاني في نفس الوظيفة، أو شخص مقرب ليك وثقت فيه سرقك وخانك، أو إن شركتك خسرت فلوس كتير بسبب خطأ من موظف حسابات كان بيديرها غلط، أو إن حد من عيلتك مر بأزمة صحية خطيرة وإنت معكش تكاليف العلاج، أو إنك اتطردت من شغلك وما قدرتش تدفع الديون اللي عليك. في كتير من النواحي الحياة مش عادلة، وإنك توافق على ظلم الحياة مهم إنك تقبله وتبقى عارف إن ربنا عادل وكل شيء بيحصل لحكمة. قصة سيدنا يوسف وهي أحسن القصص. سيدنا يوسف اتعرض لظلم كبير من إخواته اللي رموه في البير وحرموه من أبوه وبيته، واتباع عبد بدراهم قليلة جدا، ودخل السجن 7 سنين ظلم في تهمة هو ما عملهاش، بس هو صبر وما استسلمش. في النهاية ربنا نصره وكشف الحقيقة وخلاه عزيز مصر، واخواته رجعوا ندمانين. خليك واثق دايما بالنصر في النهاية، عشان ربنا عادل وبينساش حقوق عباده. عشان كده ما تستسلمش وثق في ربنا. لو حاولت مرة وفشلت اكيد هتعرف ان الحياة مش عادلة، فالحياة مش معمولة عشان الناس اللي بيستسلموا بسرعة ويحاربوا مرة واحدة بس. الحياة للناس اللي ما بيزهقوش من المحاولات وما بيستسلموش. ممكن تضيع كل وقتك وتفكيرك وطاقتك لأن الحياة غير عادلة، وده مش هيغير شيء، ده هيخليك تحس باليأس والإحباط. لازم تبقى عارف إن الحياة مش عادلة لكل الناس، هي كده عشان تخلينا نتعلم شيء جديد ونكون أكتر قوة. فالحياة منافسة، بس انت بتتنافس فيها مع الشخص اللي كنت فيه امبارح. ما تقارنش نفسك بغيرك، واعمل اللي تقدر عليه عشان تكون سعيد. احنا ما بنكبرش وما بنتعلمش من غير لما نعدي بالأزمات دي. الظلم ما بيطولش كتير، والظالم مش هيكسب في الآخر. الشعور بالظلم صعب ومحبط، ده مش معناه انه هيستمر مدة طويلة. لازم تبقى عارف انك هتكسب في النهاية عشان انت على حق. انت بتخسر عشان تكسب. الموضوع ما بينتهيش بالخسارة. لو ما اتظلمتش وتعودت بس انك تكسب مش هتبقى قادر انك تستحمل الخسارة. لازم تكون اتظلمت واتهزمت عشان تعرف تكسب وما يبقاش عندك الثقة الزايدة، وانك تتعلم انك ما تظلمش ابدا، وانك تكون عادل في كل شيء. انا شخصيا تعرضت لكتير من الظلم والتشكيك في كل حاجة بعملها. لما بدأت ألعب تنس في سن متأخر كنت بتدرب أكتر من 6 ساعات في اليوم، وحصل لي قطع في العضلة اليمين في ظهري بسبب الحمل الزايد من التدريب. وصلت لتصنيف عالمي ومستوى ممكن يكون مستحيل تحقيقه في 2 سنين. حصل لي مرض خطير جدا، فشل في النخاع العظمي وهو أخطر من السرطان، وقعدت 7 سنين أتعالج. وكان كتير من المرضى بيخفوا في وقت أقل من كده بكتير. تعرضت لحاجات صعبة جدا، وكنت بسأل نفسي أنا ليه ما بخفش بسرعة عشان أعرف أرجع لحلمي في أسرع وقت. كنت دايما بحاول أكون إيجابي، وإن أفضل أحاول حتى لو النتائج سيئة. وعدت كما كنت بمعجزة من عند ربنا كأول رياضي في العالم يعمل ده. دايما بلاقي تشكيك وصعوبات في كل حاجة، بس أنا عارف إن التدريب المتواصل والشغل وإني ما استسلمش هو اللي لازم أعمله، وعارف إن ربنا هينصرني في النهاية، وهو شايف الحقيقة. ودايما ربنا بيكافئ أكتر من اللي بنتوقعه، وفي وقت إحنا ما نتوقعهوش. الحياة مش بتمشي زي ما إحنا عايزين. بعض الأوقات هتحس إنك عايز تستسلم لما تلاقي الأمور صعبة،
اقبل باللي بيحصل، انت ما تقدرش تغير حاجة. حاول تكون ايجابي وما تبصش الامور بشكل سلبي، تاخد قرارات غلط وانت غضبان تندم عليها. خليك عقلاني وحاول ما تستسلمش حتى لو خسرت كل حاجة. النجاح هو افضل شكل من اشكال الانتقام، وانك تكون ايجابي هيجذب ناس كتير عشان تتعامل معاك، وهيخلي اللي ظلموك يحسوا بالجنون. ثق ان ربنا ما بيضيعش حق حد، وبينتقم من الظالم وبينصر المظلوم في النهاية. الحياة مش عادلة، تغلب عليها او هتحبط، ده اختيارك.